بخير، كلشي مزيان وهذا كنتمنى تكونوا على خير وبخير. اليوم اول نهار في رمضان، كنتمنى يدخل عليكم الفرحه بالطمانينه وبراحه البال يا ربي من هنا. كيف ديما كنبداو بالصلاه على النبي، اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد. اليوم قلت نشارك معكم كيف ديما واحد لاغوسيت ديال العجينه ديال لاباط ديال البيتزا. كنصاوبها في الدار الصراحه، قالت لي ماما شاركيها معاهم حيت زوينه وغزاله. كيف ما كتشوفوا معايا هنا في واحد لو بول درت 600 غرام ديال الدقيق الابيض، ما يعادل 6 كؤوس ديال العنبه، و100 غرام ديال السميده، ما يعادل كوب واحد ديال العنبه. وهنا عندي كاس لاروب ديال الحليب، عندي هنا فايت شويه نص ديال الزيت الزيتون، عندي معلقه صغيره ديال هذا ديال السنيده، معلقه صغيره ديال الملحه، معلقه كبيره ديال الزعتر ياك ماما. هنايا عندي معلقه كبيره ديال الخميره ديال العجين، وهنا عندي الماء دافي ديال سميتو اللي غادي نعجن به زعما كاينه. كيف ما كتشوفوا معايا غادي ندير الملحه والسكر والزعتر. اللي ما بغاش يدير الزعتر حيت المهم كاين اللي ما كيتعجبوش هذا وما كيديرهاش. انا كتعجبني الصراحه كنديرها حتى في لاصوص. كيف ما كتشوفوا معايا غادي ندير هنايا شويه ديال الحليب باش ندوبو سميتو. دابا غادي غادي نخدمو باليد. بصراحه هاد العجينه يعني بدون درك بدون حتى شي حاجه. دابا غادي نزيدو زيت الزيتون، بصراحه كتجي فيها غزاله. اللي بغى يدير الزبده يدير، اللي بغى يدير سميتو زيت المائده يدير، يعني ما كاينش مشكل حتى شي حاجه، حيت الزيت كيعطيها واحد الرطوبه كتكون رطيبه. دابا غادي نخلطو وسميتو المهم الماء حسب الخليط. انا غنقول لكم شحال جاني في العبار وها نتوما معنا. المهم كيف ما كتشوفوا من بعد، المهم انا استهلكت 2 كيسان ديال العنبه ديال الماء دافي. كيف ما كتشوفوا جات زوينه الصراحه رطيبه. كاين اللي كيبغي يدهنها بالزيت المائده، وكان غندير لها دابا بلاستيك، غادي ندهنها شويه بزيت المائده وغادي ندير لها بلاستيكه بما ما تخمر. وها نتوما مع لاغوسيت ديال لي كيش. وكيف ما كتشوفوا معايا من بعد مثلا البيتزا درنا دابا لي كيش ديالنا. كيف ما كتشوفوا معايا هنا بيضه، هنا معلقه كبيره ديال الزيت المائده، هنا معلقه صغيره ديال السنيده، هنا معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلويات، هنايا سميتو عندي 4 معالق كبار ديال الزبده، وهنا عندي 250 غرام ديال الدقيق والماء. المهم حسب سميتو باش نجمعوا به. هذا اول حاجه غنديرو سميتو خميره وسنيده، نخلطوهم باش ما يبقاوش مجموعين في واحد البلاصه. بسم الله. زدتي شويه الملح ياك؟ المهم كيف ما كتشوفوا نسيت الملحه اول نهار في رمضان. سميتو غادي نزيد دابا الزيت، معلقه كبيره ديال الزيت المائده، وغادي نزيد الزبده غادي نرملوها. وها نتوما معايا الزبده خاصها تكون حراره المطبخ باش ما تلقاوش معها مشكل، خاصها تكون رطيبه شويه. كنتمنى رمضان يدخل عليكم المهم بالصحه والسلامه يا ربي. يعني كنتمنى هذا النهار يدوز عليكم زوين. اول نهار كتكون شويه يعني الانسان كتكون شويه سميتو كيكون شويه صعيب عليه، وبالنسبه للناس كيكونوا خدامين حتى هما صعيب عليهم. الله يسر لكم اموركم. وها نتوما معنا في الوسط ديال رمضان ان شاء الله باذن الله نشاركوا معكم اي حاجه كنحطوها في الطبله. شنو كديري دابا؟ كنرمل سميتو النواشف ديالنا مع الزبده، وما تعجنوهاش حيت الا عجنتوها ما كتجيش زوينه. المهم بعد ما رملنا سميتو دابا غادي نزيد ليها نجمعها بيضه، والا ما تجمعتش هنا غادي نزيد لها شويه ديال الماء. وما تعجنوهاش غير بالصبيعات بحال هكا تتجمع لكم ان شاء الله.
المهم كيف ما شفتوا معايا هنايا، شفتوا كيفاش دايره. زدت ليها معلقه كبيره ديال الماء، دابا غادي نزيد ليها معلقه اخرى كتبان لكم تجمعات. دابا غادي تجمع لينا حنايا، يعني بلا ما نزيدوش الماء كتبان لي اني سمعت. المهم كيف ما شفتوا دابا جمعنا العجينه ديالنا، غادي نديرها في واحد البلاستيكه ولا في السلوفان، وغادي نديرها في الفريغو بات شويه راسها، وديك الساعه غتشوفوا الطريقه. ومن بعد ما خمرت العجينه ديالنا حبابي كيف ما كتشوفوا، دابا غادي نقسمها على جوج. شفتوا كيفاش جات الصراحه رائعه. ومن بعد ما حبابي سميتو هذا طبيت البيتزا ديالنا لا بات ديالنا، ودرت وحده في الفران، درتها شويه رقيقه مغليظه ما رقيقه، وهذا فرشت عليه، فرشت تحتها سميتو هذا اش كيقولوا ليه ديال سميده رقيقه. ودابا صافي كندوز عليها بالفورشيت باش ما تنفخش لينا، وصافي بما ما الطيب الاخرى غادي نخرجها نوريها لكم. وصافي هادشي المهم هي راه كطيبيها انت نسطيبها، كنطيبها نسطيبها عاد باش من بعد المهم غادي نقادها ونعمرها باش نخليها بما ما يقرب الاذان ان شاء الله وندخلها الفور. ومن بعد حبايبي من بعد ما خرجت البيتزا من الفران درت ليها نسطيبها، الصراحه زوينه عجبتني، تسواها غطيتها بزويف ديال الخبز راكم عارفين. هذه الاخيره المهم غادي نستعمل يمكن غير جوج اليوم، وحده غنديرها في الزيف ونديرها في شي بلاستيكه. كيف ما كتشوفوا انا معايا صوص ديال الدار ديال البيتزا، الصراحه جات زوينه. ايوا كنتمنى النهار الاول ديال رمضان يدوز عليكم زوين وما تسخسوش بالي على رمضان وما تسخوش فيه وما يشتكمش العطاش ان شاء الله باذن الله. كنتمنى هاد النهار الاول يدخل عليكم براحه البال يا رب العالمين. كيف ما كتشوفوا معايا هنايا عندي البصله، هذا صوتيتها في كاسرونه في واحد الكاسرول. المهم ما درت ليها زيت لا والو، خليتها دبالت وطلقات راسها. وانا ندير ليها الزيت، درت ليها التحميره، درت ليها الكمون الملحه والبزار صافي. ودابا غادي نقادو نعمرو كلشي جوين بات جويه. وكنتمنى لي فيديو ديالنا يكونوا كينالوا اعجابكم. وكيف ما كتشوفوا معايا هنايا الفلفله، الا كان عندكم الصفراء سميتو ديروها اي لون بغيتو. هنايا هادي صوتيتها مع شويه ديال الزيت والمليحه صافي. هادشي اللي كاين. كاين اللي كيدير القرعه الخضراء، انا قلت ندير غير البصله والفلفله والشامبينيون والزيتون بالكحل الكحل الخضر الطون. الطون باقي. المهم بعد ما درت الشامبينيون غادي ندير الطون وغادي كنفركتو مزيان. كنتمنى تقبلوا على لي غاسيت. دابا شنو غادي ندير؟ ملي غادي نسالي نعمرها كلشي ما غاديش ندير الفرomage حتى سميتو حتى ندخلها يعني يقرب يودد ان شاء الله الاذان، ونحك عليه الفرماج. لا ندخلها بعدا كاينه نجمع شويه راسها باش نخرجها ندير لها فرماج شي ميم با 60 سكوند 60 ثانيه ونخرجها ونوريكم كيفاش جات. كتبان لي بحال ديال برا ياك ماما زوينه عجينه شكر راسها شكرت راسها انايا حاجه كتعجبني ايوا الثقه في النفس هي اهم حاجه. معاك لا حاجه زوينه كتقول لكم زوينه، حاجه ما زويناش ما كديرهاش اصلا. ما كنبيناش. ايوا هادشي اللي كاين. دير زعتر؟ لا ما عنديش زعتر حيت كاين في الصوص ديال في الصوص وكاين في لاباط. دابا غادي ندوزو الاخر ان شاء الله وغنتو معنا. كيف ما كتشوفوا حبابي من بعد مثلا البيتزا ديالنا هذه الحشوه ديال ليكيش انا درتهم على هذا الشكل كيجيو زوين الصراحه. كيف ما شفتوا هنايا سميتو البصله
يعني شرائح كما كيقول لكم شرائح. درتها في هذا، درتها في الكاسخول، خليتها حتى دبرت شويه، وانا نزيد لها الكفته. زدت لها الكفته وبديت يمكن نقطعها يعني طريفات صغيورين بحال هكا، وانا نزيد لها الملحه، زدت لها الكمون، زدت لها السكينجبير، زدت لها القرفه، زدت لها التحميره وزيت زيت المائده. هادشي اللي كاين وصافي. دابا غادي نعمروا الكيش ديالنا. وحاجه واحده اخرى، فاش صاوبت هادو سميتهم الكيش ديالنا، فاش صاوبتهم دخلتهم شويه الفريغو باش يجمعوا ريوسهم، عاد ديك الساعه نستعملهم. ولاباغاي ديال الكيش راه كتعرفوها كاملين، غادي نشاركها معكم. درت 3 ديال البيضات متوسطين، درت نص كاس ديال العنبه ديال الحليب، ودرت مليحه، بزار، تحميره، ودرت دانون طبيعي، ودرت معلقه كبيره ديال النشا، ولا اللي ما عندوش النشا يدير الدقيق. المهم كيف ما شفتوا دابا كنقادو سميتو. غادي ندوزو للثانيه. كيف ما قلت لكم لاباغي راه سميتو نسيت ما قلت لكمش. المهم درت هاد البيضات المهم متوسطين، زدت لهم دانون طبيعي، زدت لهم نص كاس العنبه ديال الحليب، زدت لهم معلقه كبيره ديال النشا، زدت لهم نص المهم معلقه صغيره ديال الخميره ديال الحلوه وصافي. مليحه، تحميره، بزار، راكم عارفين الا بغيتو. ودانون طبيعي ودانون طبيعي قلتو صراحه كتجي زوينه، كتجي طبقه زوينه. حاولوا تجي على كلشي سميتو، حاولوا تجي على كلشي. وصافي هادشي اللي كاين. دابا غادي ندخلو من الفران على نار مهيله 120 بحال هكا، 120 150، وهانتوما معنا تشوفوها كي غادي تجي في الاخر. هل هلالك يا هلا بك، هل هلالك يا رمضان، والله اشتقنا فرحنا بك. صوم وطاعة للرحمن، صوم وطاعة للرحمن، روحانية يومك غير، والوعد باب الريان، والليالي فيها الخير. يا هلا بك يا رمضان، يا هلا بك يا رمضان، جينا نبارك للحلوين.